هلا والله، هلا بعمي ابو علي، هلا والله، الحمد لله على السلامة، شو اخبارك؟ شفت ام علي ولا بعد؟ لا. الامور طيبة؟ ها؟ ما في طق ولا؟ ما في طق؟ طقين طق. لا لا خلاص، شلونك؟ شو امورك طيبة؟ كل شيء تمام؟ ايش في الكفر عمي ابو علي؟ ايش فيه؟ شفته؟ ما في شيء كفر. شفه؟ ما في شيء. فيك انت؟ مسخن انت عمي ابو علي. انت اللي مسخن، ما بانا. شفه هاك. ما جلوتك، ما في شيء. ما جلوتك. شفه وسخ. وسخ. كل السيارات وسخين. والله لا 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 انتبه. تمد يدك اروح اقول حق ام علي ترى. متأكد؟ ايوه متأكد. شوف ان شفتك قربت يم الباب قصبتك قصاب. ان شاء الله. ولا لا؟ ان شاء الله. ولا عجبك صدق انت؟ ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله ان شاء الله. ما علي لا تجيب طريها. ان شاء الله ان شاء الله. ولا عجبك صدق. ان شاء.